تعالي من نص كيلو دقيق نعمل كل الكميه دي البسكوت. حتى لو ما عندكيش مكنه بسكوت هقولك هنعمل ايه، ولو ما عندكيش اي مكون من المكون اللي بقولك عليه هقولك هتستبدليه بايه. كل المكونات هتبقى موجوده باذن الله عندك. تعالى نعمل البسكوت الهش جدا، تقريبا البسكوته ملهاش اي وزن وفي نفس الوقت مقرمشه. عايزه اقولك ان طعمها حلو جدا، تقدميها للفطار. تعالى نقول كده بسم الله ونبتدي الوصفه مع بعض. شايفين البسكوت عامل ازاي؟ كل الكميه دي كلها من نص كيلو من الدقيق. نقول كده بسم الله ونبتدي الوصفه مع بعض. عندي كيلو نص كيلو من الدقيق متعدد الاستخدامات، عليه ذره من الملح، هحط عليه معلقه كبيره من البيكنج باودر، هقلبهم كويس جدا وهركنهم على مع بعض. كده ابقى حضرت المواد الجافه. هقلب الدقيق مع البيكنج باودر كويس جدا وبعد كده هركنهم على جنب وابتدي كده بقى اجيب المواد السائله. عندي هنا جبت بوله وحطيت فيها 200 جرام من الزبده على سمنه. ممكن تحطي سمنه بس او زبده بس، تكون في درجه حراره المطبخ، يعني تقريبا كوبايه من الزبده او السمنه. هضربهم بالمضرب كويس جدا لحد لونهم ما يبقى فاتح بالشكل ده. هنزل عليهم ب 175 جرام من السكر البودره او كوبايه الا ربع سكر البودره. السكر البودره انا ضربوه في البيت. هضربه تاني بالمضرب الكهربائي لحد ما يتضاعف حجمه ويبقى لونه افتح من كده شويه. اخد بس الجوانب من السكر والزبده او السمنه عشان اعرف اضرب كل المكونات كويس جدا. هضربهم بالمضرب الكهربائي وبعد كده بقى بجيب البيض بدرجه حراره المطبخ. احط بيضه بجيب بيضتين، بحط بيضه الاول واضربها بالمضرب وبعد كده بضيف البيضه التانية واضربها. بحط طبعا فانيليا، ادام حاطين بيض بنحط فانيليا. وعندي هنا تلت كوب من اللبن الدافي او ما يعادل 85 جرام كده من اللبن الدافي، واحط عليهم معلقه كبيره نشادر وهقلبهم. اول ما تفور معايا بالشكل ده ابتدي انزلها على الزبده واضربها تاني ضربه لحد لما تختفي النشادر باللبن نهائي. اول ما بتحطي النشادر على الميه الدافيه بتبتدي ان هي تفور بالشكل ده، بتبتدي تنزليها على طول وانتي بتقلبيها كده على اللبن. وبعد كده بضربها وانزل بقى بالمواد الجافه، الدقيق اللي انا كنت حاطه عليه البيكنج باودر وذره الملح واحده واحده. انا مش بعجن، انا بلم بس الدقيق مع الزبده اللي انا ضرباها والزبده والبيض اللي ضربتهم مع بعض. مجرد بس ما بيختفي الدقيق بس بلم الدقيق بيها. هحط الكميه كلها وهتبقى معايا بالشكل ده. انا ما بعجنش زي ما قلت لك، هيطلع معايا بالشكل ده. بجيب بقى كيس الحلواني القماش والشكل ده ممكن تاخديه سكرين شوت، الشكل بتاع البسكوت. ببتدي ان انا احط كل جزء من الكميه كده في الكيس بتاعي، وابتدي ان انا اجيب الصاجات بتاعتي او الصواني بتاعتي وابتدي ان انا اشكل. بيبقى سهل معايا بالشكل ده. لو حابه ان انت تجيبي الاكياس اللي هي الحلواني اللي هي بتبقى البلاستيكيه دي، الكيس العادي، هتحطي كيسين في بعض وتحطي فيهم الشكل وتبتدي تشكليه عشان يبقى سهل معاكي. بتشكليها كلها كل المقدار بالشكل ده. هيطلع معايا المقدار تقريبا صينيتين. هدخلهم التلاجة 10 دقايق عقبال ما اولع الفرن يكون سخن معايا الفرن. هتخش على درجة حرارة 180. هيقعد معايا 10 دقايق او 12 دقيقة بالكتير، وتخلي بالك عليه لان هو في ثواني بياخد وش لون ذهبي. شايفين لونه عامل ازاي؟ شكله حلو جدا وطعمه بجد رهيب. لو ما اخدش لون من فوق ذهبي بالشكل ده تولعي عليه الشوايه شويه بس، ما بيقعدش اكتر من دقيقتين. شايفين لونه عامل ازاي؟ عايزه اقول لكم ان وزن البسكوته خفيف جدا، ملهاش اي وزن، في نفس الوقت تسكرها مظبوط جدا، كل حاجه فيه مظبوطه. صدقيني البسكوت ده هتعتمديه على طول السنه. ممكن كمان ينفع لللانش بوكس. بسكوته هشه وفي نفس الوقت سهله ومكوناتها سهله جدا، وفي بدايل للمكونات اللي انا قلت لكم عليها. شايفين البسكوت كل الكميه دي طلعت من نص كيلو من نص كيلو من الدقيق. طلعت كل الكميه دي من البسكوت. تحتفظي بيه بقى في علبه مقفوله عشان ما يتهوش ويطرى معاكي. يا رب النهارده يكون الفيديو عجبكم. هتوحشوني الفيديو الجاي. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.